اهلا بيكم ورجعنا لكم مرة تانية في حلقاتنا، حلقات سيما سبوت، برنامج مراجعات الافلام والمسلسلات العربية والغير عربية. معاكم احمد ابو العز. انا عارف ان الغيبة كانت طويلة جدا، بس احنا قلنا نرجع بموسم تاني لو اعتبرناه موسم تاني، يعني بشكل جديد وبطريقة جديدة وبافلام ومسلسلات جديدة. مش هطول عليكم النهاردة، مراجعتنا هتكون عن اول مسلسل مصري تم إنتاجه عن طريق شبكة نتفليكس، مسلسل ما وراء الطبيعة، وهنعرف ما وراء قصة المسلسل بالظبط وأحداثه. ويلا بينا نبدأ حلقتنا، ومش هطول عليكم. في البداية ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب زي ما متعود منكم، لأن ده فعلا بيساعد وبيفرق كتير جدا. يلا بينا نبدأ الحلقة مع سيما سبوت. اهلا بيكم ورجعنا لكم بعد المقدمه. وزي ما قلت لكم انتوا وحشني جدا، لان غبنا عن بعض غيبه طويله تقريبا شهرين، بس كان الهدف منها ان احنا بنحاول نطلع بشكل جديد ونستنى اعمال تستحق فعلا نعمل عليها مراجعات. مراجعتنا النهارده زي ما قلت لكم في المقدمه عن مسلسل ما وراء الطبيعه، هو اول مسلسل مصري هيكون من انتاج شبكه نتفليكس. طبعا انا كنت منتظر جدا المسلسل ده، لان هو طبعا متعلق بروايات الجيب القصيره الخاصه بالعراب الدكتور احمد خالد توفيق رحمه الله عليه. الروايات دي تعلقنا بيها كلنا، نهاية جيل السبعينات، جيل الثمانينات بالكامل، جيل التسعينات جزء منه كبير كان متعلق بالروايات دي، سواء هي أو الروايات التانية اللي كانت خاصة بالأكشن. ما وراء الطبيعة هي روايات خاصة بالرعب، الغموض والإثارة شوية. كان بطلها الدكتور رفعت إسماعيل، صاحب الأمراض وصاحب العلل الصحية اللي احنا طبعا يعني اتعلقنا بيه رغم كل العيوب اللي فيه دي. شفت مين؟ بنت صغيرة لابسة فستان أبيض وشكلها عفريتة. طبعا الدكتور رفعت اسماعيل هو شخصيه وهميه اخترعه الدكتور خالد توفيق ليكون بطل رواياته. زي ما قلت لكم روايات الجيب اللي كانت وقتها كانت ترند وكانت صيحه، كانت جديده علينا كشباب، فكنا بنقراها بتلهف وبننتظر من عدد لعدد عشان نشوف الاحداث اللي كانت مرات بتكون مرتبطه ببعض او منفصله عن بعض. هم كان عددهم 80 روايه. احنا اتعلقنا بالبطل بتاعنا اللي هو رفعت اسماعيل، دكتور تحاليل الدم، وكان دكتور في الجامعه بروفيسور. اتعلقنا بيه لان هو كان بطل من نوع خاص، بطل عادي مننا شعبي. راجل كان عصبي، مزاجه ضيق، مزاجه ضيق يعني ايه؟ يعني كان خلقه ضيق، وكان يعني على طول بيخصف جبهات اللي قدامه. كان دائما الاستهزاء، السخرية في لسانه على طول، افهاته الحاضرة باستمرار. راجل كان على طول بيشرب سجاير، كان مريض صحيا، مصاب بالربو، عنده القلب، تصلب في الشرايين، مشكلة في الشريان التاجي. كان راجل عادي جدا مننا وفينا، بنشوفه كتير، هدومه دايما كانت متبهدلة، على طول راجل غامض صامت قامت. اوكي يلا. العمل بتاعنا هو عبارة عن 6 حلقات، الحلقة عبارة عن ساعة الا ربع، في بعض الأحيان بتمتد ل50 دقيقة. إن إحنا كنا مفكرين كل حلقة منفصلة لوحدها، ولكن فاجئونا في الحلقة السادسة ب يعني بلوت تويست حلو جدا هيعجبكم. المسلسل هو كان من اخراج 2 عمرو سلامة، اللي كان ليه الفضل بعد ربنا ان المسلسل يطلع للنور بعد عدة محاولات. والمسلسل بقاله سنين بيحاولوا يطلعوا فيه ويفشل، ويحاولوا يظهروا للنور ويفشل. وكان في ترشيحات كتيرة جدا يقوم بيها دور البطل بتاع العمل بتاعنا. شاركوا في الاخراج المخرج السعودي الشاب جمال الانصاري، اللي ليه اعمال كتيرة موجودة على نتفليكس ممكن تبحثوا عنها. الاتنين اتشاركوا في العمل، كل واحد فيهم اخرج 3 حلقات مش بالترتيب. احنا قلنا ان هو مات؟ ما قلناش ان هو مات. رفعت اسماعيل في 2014 قرر الدكتور احمد خالد توفيق الله يرحمه العراب طبعا ان هو يقضي على هذه الشخصية، وانه يموت عشان يأكد ان هو شخصية اسطورية او بطل، ولكن عادي جدا بشري يقدر يموت. وتم إعلان وفاته في 8 أغسطس سنة 2014 في مكتبه في غرفته 4 الفجر. وبكده تنتهي الأسطورة، وبينتهي معانا سلسلة الروايات اللي كان عددها 80 رواية زي ما قلت لكم، وفي كان بعض الروايات الخاصة. القوانين الوحيدة اللي أنا مؤمن بيها بدون إثبات علمي هي القوانين اللي حطها مهندس مشهور اسمه ميرفي. منها مثلا توقع الأسوأ، لأن هو ده اللي هيحصل.
هنتكلم عن المزايا يا جماعه بتاعت المسلسل، انا هاجي اتكلم معاكم بالبلدي كده. مسلسل بتفرج عليه الف ب هيشدني اخراج، الاخراج كان حلو جدا. طيب هل كان السوبر؟ كان كويس بس ما كانش السوبر. ليه؟ هنتكلم في العيوب لما نيجي وقتها. طيب كموسيقى تصويريه لا غبار على الموسيقى التصويريه حقيقي. طيب انا ما اتكلمتش عن الممثلين ولا قلت لكم مين طاقم العمل، وانا متعمد عشان لما اتكلم عن المزايا هنذكر الحته دي بالتفصيل شويه. الموسيقى التصويريه اضافت كتير قوي يا جماعه، انا بقالي كتير ما سمعتش موسيقى تصويريه بالجمال ده لعمل عربي. اضافت لحظات الرعب، اضافت لحظات الاثاره، اللحظات الرومانسيه. احمد خالد توفيق اللي عمره ما بين الشخصيه دي شخصيه بتضعف او بتبكي او بتتهز نفسيا او معنويا، طلعت في العمل ده بتتاثر وبتبكي. يعني رفعت اسماعيل بيعيط، فبالتالي دي كانت ميزه كويسه للعمل واضافه حلوه. كادرات التصوير كانت ولا اروع، وخاصه المشاهد الخارجيه اي لقطه ركزوا فيها هتلاقي ان الكادر في النص وكل حاجه يعني سيمتريه بالظبط يمين شمال، ودي كانت اضافه رائعه. بعض الزوايا اللي كانت تبقى عباره عن من فوق. طب هل خلاص انا اتجننت وهصدق في الكلام ده؟ في حاجه حصلت لبيت الخضراوي. مالك انت ومال الحكايه دي؟ المأساوية، الغموض، الداركنس السوداوية دي موجودة في المسلسل جدا. هتحسوا قد ايه في كآبة، قد ايه في حزن، قد ايه في غموض، في خوف. الكادرات او اماكن التصوير الضلمه بتشوف فيها بشكل واضح قوي، ودي كانت ميزه حلوه قوي ان انا في الضلمه مش ناعي اهم حاجه. يعني كانت في لقطات هتشوفوها زي في وسط كده حقول كانت قصب ولا كانت قصب؟ صح، كانت حقول قصب عاليه جدا والدنيا ضلمه بس انت شايف كويس قوي. اقوى ميزه كانت عجباني هي شخصيه رفعت اسماعيل اللي كان بطلها احمد امين، وده بطل العمل بتاعنا. طيب احمد امين مثل الشخصيه كويس. لاحظوا حاجه يا جماعه، احنا هنا هنمشي في خطين متوازيين شويه، ان عندنا الروايات بتاعتنا اللي احنا كنا بنقراها وبنتخيل الحدث في دماغنا مع بعض الرسومات الكاريكاتير اللي كانت بتبقى موجوده على الورق بتاع الروايه، والشخصيه اللي طلعت على التلفزيون، الدراما، الشاشه التلفزيونيه ونشوفها. انا اكاد اجزم واتحدى ان كل الناس اللي شافت المسلسل وقرت الروايه اول ما شافت احمد امين مباشره قالت ده رفعت اسماعيل. انا متاكد تماما يا جماعه، مش ممكن على الممثل ده كوميدي تلاقيه، دراما تلاقيه، تجسيد بالشكل ده لحاجه مش موجوده. هو راجل ازاي قدر يعني يبني الشخصيه دي من دماغه؟ الحنيه بتاعته، اسلوبه، بصاته، بحلقه عينيه، بقه، الشنب، الوش، الجسم، هو رفعت اسماعيل بتفاصيله. مع التأكيد على ان رفعت اسماعيل في الروايات كان بداية مغامراته في سن نهاية الخمسينات بداية الستينات، تمام؟ اما بالنسبة للمسلسل بتاعنا كان في سن الاربعينات بداية دخول المغامرة دي بقى، او العالم اللي هو ما كانش مؤمن بيه ان كان في حاجه اسمها اصلا وراء الطبيعه، ده بالنسبه له ما كانش بيؤمن بيه خالص. فاحمد امين جسد الشخصيه، صوته، الحوار اللي بيدور بينه وبين نفسه، زي ما يعني زي ما انتم عارفين رفعت اسماعيل متهكم، دائم السخريه على طول كده، عنده حته السخريه موجوده على طول بينه وبين نفسه، بيرمي الافيه بيقصف اللي قدامه. فالحوار ده حتى بينه وبين نفسه كان بيديني انطباع هو رفعت اسماعيل. لحظات كده هتحس ان عينيكم بتغرغر كده من الله، شفنا الشخصيه دي موجوده فعلا، هتحبوها اكتر. رفعت اسماعيل بعصبيته وزربانته اللي بتطلع فجاه دي. شاركوا في التمثيل او البطوله ممثله اسمها رزان جمال، وهي كانت الدكتوره ماجي اللي كان بيحبها وكان بينهم قصه حب في الروايه. تمثيلها كان عادي بالنسبه لي. الوش هو مفيش حاجه بيترفع، حتى ما عجبتنيش قوي. تعالوا بقى اكلمكم دلوقتي عن عيوب المسلسل بتاعنا. المسلسل اول عيب فيه ان الاحداث بتبقى ماشيه بالراحه جدا، في بطء، في ملل. هتيجي في لحظات كده لو انت عادي لو قمت رحت جبت شويه حاجات من جوه ورجعت تاني مش هيفوتك كتير. دي كانت عيب في المسلسل وامتدت على مدار الحلقات كلها ما عدا الحلقه السادسه اللي كانت احداثها خطف ورا بعض. يا ريت كان كل العمل ماشي بالطريقه دي. طب هل البطء والريتم ده كان مبرر؟ بصوا، لو هنتكلم عن الرواية كان في بعض حياة رفعت اسماعيل بعض من الرتابة والروتينية الكتيرة في حياته خارج المغامرات كانت موجودة، انعكست في العمل. هو كان مبينها في وسط المغامرة، فدي كانت حاجة خارجة شوية عن موضوع التجسيد الواقع بتاع شخصية رفعت اسماعيل. احنا البطء في الاحداث وحطينا احداث تانية كان هيفرق، كان هيفرق.
بس كان هيفرق معانا في عدد الاحداث بس مش في قيمة العمل، لان العمل كان فيه مشكلة تانية، ودي السلبية التانية. السلبية التانية هو راجل جاب كام قصة من روايات رفعت إسماعيل، زي قصة الجاثوم أو قصة الموميا أو قصة النداهة، قصة النداهة، وحطهم بشكل مختلف وقدر يربط بشكل كويس جدا بينهم. بس المشكلة عندي ان هو كان تقريبا بياخد في كل قصة رواية، او في كل حلقة اسف رواية. طيب الموضوع ده سبب ايه بقى؟ سبب عندي ان انا عندي 80 رواية اخد منهم 6 بس، الاخيرة ما كانتش موجودة ضمن الرواية السادسة، فاخد 5 وربطهم بشكل مش حلو قوي، انه كان ممكن يبقى الموضوع غني عن كده اكتر. انا هنا هقدر التمس العذر ان هو بيديني تمهيد لروايات رفعت اسماعيل، لان هو لحد الحلقه الاخيره رفعت اسماعيل ما دخلش في مود المغامره بارادته، هو كان بيتحط في الموضوع غصب عنه، او كانت الاحداث هي اللي بتمشيه، لحد لما هيكتشف ان هو لا، ده في حاجات في الكون حوالينا موجوده زي ما في الروايه بالظبط موجود، انه لا، في عالم تاني ما وراء الطبيعه. وتقريبا في كتاب انا عندي هنا معرفش هو موجود ولا لا، بيتكلم كتير عن الموضوع ده. انا احب الموضوع ده جدا، ما وراء الطبيعه، هبقى اقول لكم على اسمه. من ضمن العيوب اللي قابلناها في المسلسل ان هي في بعض الاحيان كانوا بيعدلوا في اصل الروايه. يعني شخصيه العساس اللي ظهرت في المسلسل، هو مش حرق بس هي هتبقى موجوده في المسلسل، اللي قرا الروايه هيكون شافها كانه غول او شبح، كائن غير طبيعي. هم هنا طلعوه حيوان، فاللي هو ايه ده؟ وده بقى يجرنا للنقطة الأخيرة في العيوب اللي أنا فعلا اتضايقت قوي. يا جماعة الجرافيكس حاجة كده تسعيناتي تمانيناتي، حاجة سيئة. يعني نتفليكس بخلت قوي في الجرافيكس، الجرافيكس وحش جدا، سيء لدرجة ان هو كان بيغطي على عيوب الجرافيكس إخراج في المونتاج وحش. فاللي هو انت عمال بتتفرج بتلاقي عشان هو مثلا كائن هيبان من زاويه تصوير معينه ان هو يعني فيك قوي، فيجي عامل كات، فتلاقي اللقطه اللي بعدها حاجه تانية. وبعدين الكادرات الكلوز اللي كان بياخدها بقى الكلوز كده كانت وحشه جدا، كان ملهاش معنى. هو المفروض ان هو بيجري وفي كادر قدامه باينه قوي ان هي فيك مش بيجري، فما كانش ليه داعي ان هو يحط واتكررت كتير، وخاصه في حلقه معينه اللي هنشوف في فقره الحرق هتلاقوا ان الموضوع كان متكرر كتير. ما عجبنيش الموضوع ده. طيب الاكشنز كان قليل جدا. هل رفعت اسماعيل كان بيمر بمغامرات؟ كان بيمر بمغامرات. طب في المسلسل لا، ما كانش فيه اكشن، كان فيه احداث بس ما كانش فيه اكشن. الحدث عشان يطلع من مغامره لمغامره ومن حاجه لحاجه، ولما حصلت ما بينش المعاناة اللي كان رفعت اسماعيل بيمر بيها. يعني مثلا هو عايز يطلع من بير مثلا او يطلع من حيطة او كده، خلاص حط ايده، الكادر اللي بعده او اللقطة اللي بعدها هو واقف فوق. طب ايه اللي حصل؟ المعاناة اللي هو بيطلعها مش باينة عندي، ما بينليش تفاصيل انا اتعاطف معاه في ان هو الراجل ده فعلا تعب. مش انت تجيب لي البدله بتاعته متبهدله والجرافته مفكوكه بعد اللقطه اللي كان بيعمل فيها مجهود، يبقى انا كده هفهم ان هو بذل مجهود. انا مش عايز اخمن، انا عايز اتفرج. هل احمد امين لياقته ما تسمحش تعمل حاجه زي كده؟ كان لازم يستعد لو ده السبب. اذا مش ده السبب يبقى لازم نعالج ده في المواسم الجايه اذا في ان شاء الله، وانا اتوقع ان في موسم تاني. طيب اوفر اول العمل كام اقدر اديله؟ انا بالنسبه لي كاحمد ابو العز مش هديله اكتر من 7/10، وبصراحه كان ممكن اديله 6/10، بس احتراما لاحمد خالد توفيق رحمه الله عليه، وانا اقل بكتير من ان انا اقيم عمل هو اتحول من روايه لمسلسل، بس بحكم ان هو اتعمل للناس فلازم الناس تبدأ تهاجمه او تبدأ تهاجم العمل او تنتقده عشان يطلع بصورة احسن في الاجزاء الجاية. اديته 7/10 لان انا فعلا كنت مستنيه جدا. فعلا احمد امين اداني شخصية رفعت اسماعيل، اتمنى ان هو يتقن الشخصية كمان في الجزء الثاني اللي هيكون موجود ان شاء الله معانا، وانا اتوقع ذلك. وبكده مش عايز اطول عليكم اكتر من كده، هنخش دلوقتي على فقرة الحرق. اللي ما شافش المسلسل لحد دلوقتي كت من اول هنا، واستنونا ان شاء الله في حلقات جايه من سيما سبوت. يلا بينا نتكلم مع بعض في فقره الحرق. الناس الاباطره اللي خلصوا المسلسل، تعالوا لي بقى كده نتناقش مع بعض كده، نشوف ايه العيوب اللي كانت في المسلسل. شخصيه العساس، ايه التهريج ده؟ جايب له غوريلا، وبعدين الجرافيكس سيء سيء جدا، فيعني من المنظر مش حلو. فدي كانت اول غلطه وما عجبتنيش. تعالوا بقى على اللقطات اللي فيها رعب شويه. شخصيه الجاثوم،
اللي كان بيطير وكان ماسك الفاس بيقتل ده، ايه ده؟ ايه المنظر ده؟ كاريكاتيري قوي، حاجه كوميديه جدا. يعني اقول ايه، عارفين لما انت داخل في مود الرعب وتقعد تضحك في النص ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ده كان وضعي وقتها بالظبط. وبعدين المونتاج فيه خطأ في حتة ما بيريحليش عيني، يعني الحتة بتاعت لما كان مثلا بيحلم بكابوس ويقوم وهو بيقع ويقوم، انا مفروض المونتاج يتم بطريقة ان هو هيقع، اللقطة اللي بعدها بيقوم من النوم، فانا احس باللقطة. انا هنا حاسس بنقلة ايه، وبعد كده راح قايم من النوم بالراحة، فاللي هو ما حسيتهاش واتكررت كتير. من ضمن الحاجات برضو اللي ما عجبتنيش في المونتاج او في القصة بتاعتنا انه ال الوش بتاع احمد امين، يعني انتوا عارفين هو مفروض شخص في الاربعينات، باين قوي ان شعره مصبوغ، باين شكل الشعر من بعيد، اللقطة اللي تشوفها من اول مرة هو رفعت اسماعيل جدا، قرب بقى في تفاصيل مش هو، شعره مصبوغ باينة جدا. تعالوا بقى نتكلم على اللقطة بتاعت شيراز اللي كان بيطلعها بعد ما اكتشفها في الاخر وبيطلعها من تحت. الجمجمة باينة قوي ان هي من بتاعت 5 جنيه بتتباع، يعني التصوير هاي ديفينيشن و4K، فلما بتجيب حاجة يا تطلع صح يا هتطلع ان هي فيك، باينة انها بلاستيك. وشايل الدمية ديت وطالع بيها، لما طلع من البير اللي كان تحت النافورة اللي كانت بتطلع عصير توت ما كانش دم خالص، ايه ده؟ طالع ازاي؟ يعني انت قطعت لي الكات وطالع بعد كده هو حاططها فوق اوريدي ونايمه مرتاحه حتى مش راميها، فمتلع لا ده نايمه مبسوطه، حطها ازاي هو تحت؟ فدي ما كانتش مظبوطه. الحته بتاعت لما كان هيشنق نفسه هيبدا خلاص يشيل الكرسي، فهي راحت عادله الكرسي بايديها بايد واحده كده، ايه ده؟ يعني مفيش منطقيه في الاحداث. شكل الدم على مدار الحلقات كان وحش جدا جدا. من ضمن الحاجات برضو اللي يعني ما عجبتنيش خالص، ايه نسيت، اللقطات اللي كانت تطلع فيها بقى شيراز خلاص المفروض كان بيعتمد فيها على الجامب سكير، يخضك فجأة فانت هتتفزع وتقوم مع الصوت اللي بيطلع او الباك جراوند افكت. ما كانش بيحصل الكلام ده، الخضة بتاعتك ما كانتش بتبقى قوية، صوت الخفافيش كان وحش، تحس انه افكت متاخد محطوط كده، فانت تعمل بلاي زي الباوربوينت كده وهو طالع في البيت، الخفافيش طالعه كده بتطلع من جنبه، باين قوي ان مفيش حاجه هو بيعمل كده وخلاص. اللقطه اللي سافر فيها ليبيا عشان يجيب الزهره اللي هتشفي خطيبته اللي هي كانت مغمى عليها بسبب لعنه الموميا، هو جابها لك فجاه ان هو في ليبيا مره واحده كده، قال لك ده في ليبيا وهيسافر وهيقابل حد. خلينا متفقين ان هو بيعكس روايه، وواضح قوي ان هو عايز ياخد الثيم بتاع الروايه، الحاجات اللي هي كده بينقل من حدث لحدث. لا انت عامل لي عمل تلفزيوني، فلازم تحط لي تفاصيل شويه افهم منها اللي حصل، فالنقل السريع ده ما اتبسطتش فيه بصراحه. وبعدين القبيله اللي طلعت دي واتقتلت كلها مش قادر استوعب دورها ايه، ما كانش ليها دور كبير. المخلوق بتاع الجاثوم اصر رجليه لما كانت على الدقيق، طيب دي رجله صح، اللي ركز في المخلوق نفسه هتلاقيه قد كده اصلا وبيطير، ازاي الرجل الضخمه دي مع المخلوق اللي كان جاي بيطلع له في الحلم؟ وبعدين هو في لقطه قتل فيها القطه بسيف، فالقطه ماتت بدم صح، وقتل برضو جوز اخته جاله سكته قلبيه. طب انت هل الجاثوم ده لما بيقتل حد بالده بتختلف الموتة؟ طب انت ليه مش شايله سيف اصلا؟ في لقطات حشو بيحاول يجمل بيها الموقف، بس لا فلتت منهم على الاخر. عجبني قوي موضوع المفتاح والاكرة، بصراحة كانت يعني بيرفكت، عجبتني ان هو قاعد على مدار الحلقات يجمع المفتاح ويجمع كذا، بس انت ال5 حلقات والاحداث دي كلها عشان يجمع لي مفتاح واكرة بس، كل ده تمام. حته تغيير القوانين دي عجبتني، بس برضه في نقطه ما عجبتنيش، هو القوانين اللي حاططها دي رفعت اسماعيل حاططها ليه؟ ده راجل دكتور دم، كنت تحط لي الاضافه دي وتوضحها لي. ليه قانون رقم 50 ورقم 40؟ طب بقيه القوانين ايه؟ واشمعنى هو حافظ القانون ده عن دون القوانين؟ يعني كنت توضح لي الحته دي. عجبني ان هو بيعدل في القوانين، وخاصه في اخر حلقه لما قال لك قانون رقم 1 معدل، رفعت اسماعيل يؤمن في احداث ما وراء الطبيعه، دي كانت حلوه مع البومه اللي كانت في الاخر.
حته ربط ان لوسيفير ابن الشيطان او الشيطان نفسه، مع انه هو لوسيفير هو المفروض ابن الشيطان مش الشيطان، يعني مش عارف هما ازاي مخلينه هو الشيطان، بس يعني هو لؤي. عجبني اقتباس الاسم دي كانت حلوه. حته برضو انه رفعت اسماعيل كان معظم الوقت بيلبس بدلات لونها رمادي جراي، ما تخلوهوش يلبس الوان كتيره. انا عذري الوحيد ليهم في الحته دي انه خلاص انه في البدايه لسه، انما هو في الاصل بيلبس كتير لون الرمادي دليل على الكآبه بتاعته. عجبني جدا برضو موضوع القهوه اللي بتتكب. طبعا قصه ان ده للقهوه خير دي نخلي بالنا بقى، عشان طبعا الموضوع فيه شياطين من ورا احنا ما نعرفوش. ده للقهوه ان على مدار الحلقات بتتكب، وفي الحلقه الاولى جابها في كذا لقطه، جابها لك في اللقطه الاخيره في اخر حلقه انه تريك ان وراها قصه معينه. اجمالا المسلسل حلو عجبني، كان في فترات فيها ملل ما شدنيش قوي في حتت معينه، كنت مستني ان يكون احسن من كده، ولكن كبدايه مش وحش. في ختاما الحلقه انا اشكركم جدا على وقتكم، وان شاء الله اشوفكم في حلقات تانية قريبه جدا لمراجعات لافلام ومسلسلات. كنتم في سيما سبوت، هو احمد ابو العز، اشوفكم على خير.